السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. زي ما انتم شايفين كده معانا دول شنطة مليانة بطاطس. النهارده يا جماعة، طبعا انا مش جاية اوريكم ان انا ازاي بقشر البطاطس، لا احنا هنعمل النهارده معاكم الفرايز بطريقة يعني المطاعم الكبيرة. ومن النهارده ما احناش محتاجين الولاد تلبس وتنزل تروح ماكدونالدز عشان تاكل بطاطس او فرايز حلوة وليها طعم مميز. وخصوصا طبعا ان احنا اليومين دول يومين البطاطس. وهي طبعا يا جماعة بقى زي ما انتم شايفين بدأت كده تحلو وتبقى يعني جميلة جدا. وطبعا يا جماعة انا هوريكم انا بقشرها ليه قدامكم. بصوا بقى البطاطساية اللي هنلقى فيها اللون البني ده احنا طبعا هنستبعدها خالص، مش هينفع نحمرها. انا ما يعني لو حمرتيها هتحسي انها محروقة وطعمها كمان ما بيبقاش لطيف. عشان كده انا حبيت ان انا اقشر البطاطس قدامكم، يعني البطاطس اصلا مش افتكاسة مثلا او حاجة كبيرة او حاجة عظيمة مثلا ان انا اقشرها قدامكم. فعلشان كده انا طبعا بقشرها بوريها لكم واحدة واحدة. ان هي اي واحدة مثلا يبقى فيها اللون البني ده. وبعدين كمان اليومين دول لما نيجي نختار البطاطس بلاش نختار البطاطس اللي هي الكبيرة قوي، لان برضو بيبقى قلبها مفرغ كده ويبقى لونها البني ده. فعشان كده انا وريتكم يعني انا بقشرها ليه او بقشرها قدامكم ليه. استبعدي البطاطس الكبيرة، واي بطاطساية لونها غامق برضو استبعديها، يعني مش مستحب ان انت تعمليها. وزي ما انتم شايفين بقى كده هقول لكم برضو انا طبعا مش هقشرها بايدي عادي، لان برضو البطاطس اليومين دول مرمله جدا، فبمجرد ما بتيجي تقشريها بايدك عادي بتتكسر منك. فعشان كده انا حبيت ان انا اقشرها على البلانشه زي ما انتم شايفين. طبعا هقطعها كده بالطول يعني هو بالطول مستحب طبعا. وحاولي وانتي بتقطعيها تخلي الاحجام كلها متساويه. اهي بصوا طبعا اللي هي الجزئين اللي هو بيبقوا في الاول من اليمين ومن الشمال، انا بستبعدهم دول هقشرهم كده يعني، او دول هقطعهم واحده واحده في الاخر. اما الوسطانيين بقى يعني هعملهم كده بصوا صوابع بقى متساويه كده زي ما انتم شايفين. سواء حطيتهم على بعض او قطعتهم، الدنيا يعني تمام. وفي نفس الوقت بتبقى عايزه سكينه حاميه يا جماعه عشان ما تتكسرش مننا، لان البطاطس مرمله اليومين دول ومن اقل حاجه بصراحه بتتكسر. خليكم معايا كده بقى لغايه ما اخلص كل الكميه اللي معانا. انا ما شاء الله عامله كميه. طبعا وانتوا قاعدين بقى بالليل كده في البرد تقدري كده تعمليها، خلاص بقى مش هتبعتي بقى تجيبي بطاطس تاني مره من بره. اعمليها كده وانتي قاعده في البرد. الولاد عايزين يعملوها سندوتشات، الولاد عايزين ياكلوها بكاتشب ومايونيز. وخصوصا ان الاطفال الصغيره بتحب الفرايز او البطاطس جدا جدا. ولو عملتوها بقى بالطريقه دي هيحبوها جدا جدا. هما صحيح هيتعبوكي ويدخلوكي المطبخ كل شويه، بس صدقوني هيعجبكم جدا جدا. خليكي طبعا معايا لاخر الفيديو علشان تشوفي طبعا الافكار الجديده اللي موجوده. بص طبعا انا خلصت كميه الفرايز بتاعتي او كميه البطاطس كلها. هنقعها في ميه عاديه جدا جدا وهسيبها. بعد انا كده طبعا غسلتها وشطفتها من كميه النشا اللي نزلت. بصوا بقى احنا كده هنبدا نحضرها. انا مش قادره اقول لكم بعد ما غسلت بقى طبعا البطاطس وصفيتها من الميه، انا حطيتها في ميه متلجه، ميه بتلج يا جماعه. تقدري طبعا تجيبيها من الكولدير عندك، او تبقي مثلا ميه في التلاجة وتنشفيها كويس جدا في فوطه نظيفه. والبوله دي مليانه نشا زي ما انتي شايفه كده. اهم حاجه يا جماعه تحطيها في ميه بتلج. يعني انا مش قادره اقول لكم طبعا رغم بروده الجو انا حطيت ايدي طبعا يعني في البوله هنا، ايدي بتروح في حته تانية خالص. طبعا هبدا بقى اغلفها كلها بغمرها كميه نشا فظيعه يعني. المهم النشا فيها ما تبقاش قليله يا جماعه. واهم حاجه برضو واحنا جايين نشتغل فيها لازم تصفي النشا منها كويس قوي قوي قوي. يعني ما تخليش طبعا، لان النشا ممكن يعمل عجين معاكي في الزيت. لا حاولي على قد ما تقدري تنزلي كميه النشا، او يعني تخلي النشا كده مش كتير فيها بقى يعني ايه، ما تبقاش عامله عجين عليها. بصي بقى هنا حطينا زيت نظيف طبعا في طاسه كده. المهم كميه الزيت تبقى غزيره، وفي نفس الوقت تبقى درجه الحراره متوسطه، ما يبقاش سخن قوي، لا تبقى متوسطه. يا دوبك اول ما تحطي البطاطس هتلاقيه يعني بدأت تغلي كده معاكي. وهتكرري طبعا الموضوع مرة واتنين وتلاتة لغاية ما تخلصي كمية البطاطس اللي معاكي. اهم حاجة لازم تنشفيها، وفي نفس الوقت هتحسي ان البطاطساية ساقعة معاكي، فده اللي بيخلي البطاطس انها يعني تاخد الطبقة بتاعة النشا. طبعا البطاطساية بتبقى متلجة او ساقعة جدا، درجة حرارتها يعني التبريد فيها عالي، فعشان كده بتمسك طبعا او بتعمل لنفسها طبقة من النشا بسرعة. بصوا بقى طبعا ما تحاوليش ان انت تقلبي البطاطس في الاول علشان ما تحسيش انها تتهري منك في الزيت. لا لما تحسي انها مسكت كده نفسها وبدات تشد كده في الزيت هتبداي بقى تقلبيها واحده واحده زي ما انت شايفه. طبعا هي الحمد لله هي ما اتكسرتش ولا كسرت من الشوكه ولا اي حاجه.
بس مش قادره اقول لكم البطاطس تحفه تحفه تحفه، خصوصا ان كلنا في الشتاء بنحب البطاطس جدا والولاد. بالليل بقى كده في السهرة وانتي قاعدة حمري لهم، اعمليه على في الغدا اي ساندوتش ممكن تقدري تعملي معاه. يعني مش قادرة اقول لكم الدنيا بالطريقة دي مع البطاطس هتبقى حلوة جدا معاكي. طبعا انا عايزة اقول لكم لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش باللايك والشير وسبسكرايب للقناة ولايك للصفحة لو عجبكم الفيديو. طبعا يا جماعه اوعوا تنسوا اسمي، انا ما بكررش اسمي كتير، انا اسمي سهى. وطبعا هيسعدني ويعجبني جدا كومنتاتكم الرائعه لو بعتولي طبعا، ودي حاجه بتبسطني جدا جدا. طبعا انا كنت عامله كميه كبيره، تعالوا بقى نشوف كده. بصوا بقى هي خلاص انا قربت اطلعها خلاص اهي، مش قادره اقول لكم بقت يعني الواحده كده بوحدتها ومقرمشه وشكلها رائع جدا. خلاص بقى كده هنطلع كده اول طاسه مع بعض. تعالوا كده نشوفها ونشوف شكل البطاطس بقت عامله ازاي. الله عليها وعلى جمالها، مش قادره اقول لكم حلوه جدا ومخروشه قوي قوي قوي. بصوا طبعا انا معلش انا قفلت الصوت لان طبعا صوت الولاد وكانوا عاملين دوشه. البطاطس بتاعتي طبعا انا كده قلت ادوق واحده جميله جدا جدا جدا، وصدقوني تستاهل بقكم كلكم. وطبعا يا رب الوصفه تكون عجبتكم. طعمها رائع رائع رائع. امشوا على الخطوات بالظبط هتطلع اهم حاجه يا جماعه عايزه اقول لكم ان احنا واحنا بنعمل الحاجه بحب. بصوا بقى الكميه اللي انا عاملاها، حطي بقى كاتشب ومايونيز كده، اعملي طبق كده للولاد، واللي عايز ياكل ساده ياكل، واللي عايز ياكل بالكاتشب والمايونيز ياكل. اهم حاجه اعملي الحاجه بحب، صدقوني هتطلع حلوه زيكم. الحب يا جماعه مش لازم يكون يعني حاجه شخصيه، لا الحب كمان لما تعملي الاكل بحب صدقوني الحاجه بتطلع حلوه قوي قوي. يعني انا بحب ادخل المطبخ واعمل حاجات حلوه للولاد، فعلشان كده الحاجه دايما بتطلع حلوه معايا. وانتوا كمان جربوها، لو عملتوا الحاجه بحب هتطلع حلوه جدا جدا.